السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hello everyone. Today inshallah we will be working a beautiful crochet lace cord. It can be used as a headband and also as a strap for your bags. And today I'm going to work a belt using this stitch. Here I worked this cord on those metal pieces so it can be a strap for a bag. Of course this is too short, it's just a sample to show you the stitch. ان شاء الله النهارده هنشتغل الحبل اللاسيه ده. غرزته سهلة وهنراجع فيها على غرزة العنقود او الكلاستر، والخرز ده برضو يرجع لكم اختياري اذا حابين تلزقوه او لا. ممكن تعملوا منه حاجات كتيرة، ممكن تعملوا منه زي هنا انا كده شبكاه على اشتغلته على القطعة دي، فممكن يكون ايد لشنطة. ممكن يتعمل منه بندانة للشعر، او زي ما النهاردة هنشتغل هنعمله كحزام. Those beads are optional. You can add them or leave them off as you wish. And this pattern depends on the cluster stitch. So we're going to revise this stitch together. We're going to work a belt, so I need some metal pieces that are used for belts, and of course a pair of scissors. I'm going to use cotton yarn, Elise Diva, so the hook size suitable for that is 2.5 millimeter hook, and I have my measuring tape to measure the cord when I'm done with the length that I need. And I have some beads which I told you are optional. You have also those beads, colorful shiny beads if you like to use them. هنا هنحتاج قطع في بداية ونهاية الحزام. طبعا الأشكال بتاعة القطع دي بتختلف حسب نوع الحزام اللي هتعملوه، وهنحتاج المقص والخيط باللون اللي انتوا حابينه. هنا الخيط ده أليس ديفا قطن، خيط رفيع، فهيناسبه الإبرة 2.5 مليمتر، ومعايا المازورة عشان أقيس طول الحزام بعد ما أوصل للطول اللي أنا محتاجاه، والخرز اللي أنا قلت لكم إذا حابين تضيفوه أو مش شرط إن انتوا تحطوه. هنبدأ إن شاء الله على القطع الحديد. لو بتستخدموا نفس الأشكال دي هتحتاجوا إن انتوا واحدة تكون بصة لتحت والتانية بصة لفوق لما نيجي نشتغل عليهم، عشان في الآخر يركبوا مع بعض بدون ما الحزام يلف على بعضه، يكون مفرود. كمان الديزاين ده او الحبل ده ممكن تستخدموا فيه خيوط صوف لو انتوا حابين، بس اكيد هتغيروا مقاس الابرة للمقاس المناسب للخيط اللي انتوا هتستخدموه. So the choice of your yarn can differ from thread or thin yarn to the regular wool yarn. If you would like to make a headband or a strap for a bag that is done in this kind of yarn, so it depends on what you're doing, but make sure that you will need to change the hook size depending according to what size of hook is recommended for the yarn that you're going to use. طيب هنبدأ هنا على بركة الله إن شاء الله
ندخل بالإبرة من غير ما نعمل أي عقدة بداية ولا حاجة، نسحب الخيط من تحت القطعة بتاعتنا على الإبرة، نطلع بالخيط بطريقة عادية تماما، ونعمل سلسلة نثبت بيها، وندخل نعمل غرزة حشو. الأولى دي برضو بتكون لتثبيت الخيط على القطعة. أنا هنا هشتغل 7 غرز حشو، عايزة رقم يكون مش زوجي عشان اقدر اوصل لنقطة الوسط فيهم، عشان ابدأ اشتغل الشغل بتاعي يكون طالع من نص المسافة. Here I'm going to work around this piece 7 single crochet stitches, and I need to work an odd number so I can have a midpoint to start off my work. 4 and 5 6 7. هنا اشتغلت 7 غرز الحشو بتوعي، 1 2 3 4 5 6 7، وهرتفع بسلسلة والف واعمل كمان سطر من غرز حشو. ممكن تتحكموا انتوا هنا ان انتوا تعملوا غرز الحشو بتاعتكم بعدد صفوف زي ما انتوا حابين، بس هتشيلوا من الطول بتاع القطعة المسافة اللي انتوا بتشتغلوها كصفوف اولى هنا في غرز الحشو. طبعا هتحسبوها ضمن الطول، وكمان القطعة دي هتبقى محسوبة، فهتقيسوها وتشيلوها من طول الحزام عندكم. انا مثلا محتاجة اعمل 30 انش، وهنا طول القطعة الواحدة تقريبا انش، فهحتاج ان انا اشتغل الشغل بتاعي نفسه يكون 28 انش فقط، على اساس ان طول القطعة هنا عندي حوالي انش ونص، فممكن اشيل 3 يعني اعملها 27 بدل 30 لو انا محتاجة طول الحزام يكون 30. تمام. Here I'm going to count the length of those pieces and subtract them from the total length of the belt desired to be done. So if you need to make a 30 inches long belt, you will subtract the length of those 2 pieces. Okay, so here I've finished 2 rows of single crochet stitches, and I'm going to turn my work and work slip stitches until I reach the midpoint or the middle of those 7. Work until number 4 to be in exactly the middle of the 7 single crochet stitches. And now we're going to start with the cord. We're going to chain 5, and then I'm going to chain 4, 1 2 3 4, and work a double crochet into the 4th stitch from the hook. 1 2 3 4,
I'm now working a gap or a space to form the center of my flower. هنا اشتغلت 5 غرز سلسلة، وبعدين عملت 4 سلاسل، وفي رابع سلسلة من 4 دول اللي هي الأولى بتاعتهم عملت عمود بلفة 1. وده كده الفراغ اللي أنا هشتغل فيه الوردة بتاعتي. هبدأ أطلع تاني ب5 سلاسل، 1 2 3 4 5، وبعد ال5 هشتغل 4 سلاسل، 1 2 3 4، وفي رابع سلسلة 1 2 3 4 هعمل العمود بلفة بتاعي هنا عشان اكون تاني فراغ لتاني وردة، وبعدين اعمل المسافة اللي بينهم اللي هي 5 سلاسل. work your 5 chains after finishing your second center for the second flower, and then in the same way 1 2 3 4, and work into number 4 1 2 3 4 your double crochet stitch. نشتغل في رابع غرزة هنا من غرز السلاسل عمود بلفة، وهكمل بنفس الطريقة 5 عشان اعمل المسافة، وبعدين 4 واشتغل في رابع واحدة العمود بلفة عشان اكون الفراغ اللي انا هشتغل فيه الوردة بتاعتي من الناحيتين. هكمل لحد ما اوصل للطول اللي انا محتاجاه، وارجع لكم عشان نشتغل على القطعة التانية ونبدأ نشوف هنشتغل الوردة ازاي. I'm going to finish until I reach my desired length and come back to you. طيب انا هنا وصلت للطول اللي انا محتاجاه. I reached the length that I need for my belt. I'm going to grab the other piece, and like I told you, you need to make sure when you work that it's opposite to the, if this is facing up, then I'm going to work on this one facing down. Okay, and I'm going to go around this piece and work my single crochet stitches. And here there is a trick that we need to learn. I'm going to work only 4 1 2 3 and 4. I need this cord to be placed into the middle of my work on this piece, so I'm going to just work 4 and turn my work and then work my second row. هشتغل بس 4 غرز حشو عشان انا محتاجة ان الشغل بتاعي يكون في وسط الشغل اللي على القطعة. فانا كده اشتغلت صفين من غرز الحشو، هشتغل بعديهم، هكمل بعديهم الثلاثة التانيين الباقيين عشان يبقى اكمل 7 بس بغرز نص عمود، لان انا اشتغلت على اليمين بغرز حشو في سطرين، هشتغل جنبهم عشان يبقى نفس الطول عندي غرز نص عمود، هكمل بيهم بقية الغرز اللي انا محتاجاها. لو انا بشتغل 7 يبقى هبتدي ب4 واكمل الناحية التانية 3، لو بشتغل ب9 يبقى هبتدي ب5 وهشتغل الناحية التانية 4. بشتغلهم ليه نص عمود عشان يكونوا متناسقين ومناسبين لطول الصفين من غرز الحشو الناحية التانية.
يعني كده الغرز طول بعضها. تمام، لان انا لما هلف وارجع يعني ما ينفعش انا اشتغلهم حشو والف وارجعهم حشو وهوصل للنص. اذا حابين كده، لان انا هنا هشتغلهم هرجع للنص تاني لوسط القطعة بغرز منزلقة. تمام، عشان ما اعملش اي ارتفاع في الغرز. فهدخل هنا هلف الشغل وادخل. بس هي ممكن برضو يعني انه يتعملوا غرز حشو، يمكن بس عشان شكلهم مش في نفس الاتجاه، فهيبقى مختلف في الشكل. بس اظن انه برضو مش هيكون فارق كتير. هوصل كده لفوق المكان ما انا مقابل لبداية الحبل بتاعي، هقف بغرزة منزلقة هنا، وده كده هيبقى شكل الشغل بتاعي من الناحية دي. تمام اهو، والناحية التانية برضو نفس الطريقة، اشتغلنا سطرين من غرز الحشو والشغل طالع من وسط الغرز عندي. طيب هنعمل ايه بعد كده عشان نبدأ نشتغل الحبل بتاعنا؟ هروح على طول لأول فراغ هنا عندي واشتغل فيه غرز عنقود بلفتين، يعني غرزة عنقود بعواميد لفتين، بأربع عواميد، أربع عواميد معمولين بإيه لفتين. بس هعمل الأول 4 سلاسل عشان أوصل للفراغ ده. I'm going to work 4 chains and then I'm going to work a 4 triple cluster stitch into the first space that I have here, and the cluster is done without finishing the stitch. If the stitch is done on 3 steps, then I'm going to work only 2 steps like this triple stitch. And I'm going to do this one more time. Wrap your yarn around your hook twice and insert your hook and grab your yarn. You have 4 on the hook. I'm not counting the one on the main one, and I'm going to yarn over and pull through 2, yarn over and pull through 2 and stop at this point. انا بشتغل العمود بلفتين غير مكتمل. ازاي؟ بان انا بعمل فيه خطوتين بس واقف على التالتة ما اكملهاش، عشان دي اللي هكملها في الاخر مع العواميد كلها عشان اشبكهم في بعض فيبقوا غرزة كلاستر او غرزة عمود، غرزة اسفة عنقود. طيب كده 3. هعمل الرابع عمود بلفتين غير مكتمل، بلف الخيط لفتين على الابرة وادخل اجيب الخيط. كده عندي الاربعة هم بتوع الغرزة دي. هلف الخيط واعدي من 2. تمام، وهلف الخيط واعدي من 2 واسيب الحلقة الاخيرة. فكده بقى عندي 4 حلقات، حلقة فوق كل عمود والحلقة الاساسية، يعني عندي 5. هلف الخيط واعدي منهم هما 5. كده انا عملت اول غرزة كلاستر او عنقود من 4 عواميد بلفتين. This is my first triple cluster stitch, 4 triple cluster stitch, and then I'm going to work 2 chains. هشتغل سلسلتين وارجع اعمل في نفس الفراغ تاني نفس غرزة الكلاستر اللي انا عملتها دي، اللي هي ب4 عواميد بلفتين غير مكتملين. يعني بعمل الخطوتين الاولى بس من الغرزة واسيب التالتة للاخر، هعملها مع بعض كده. عمودين بلفتين اتعملوا، وده التالت. This is my 3rd incomplete triple stitch. This is my 4th. I yarn over twice, I grab my yarn and then I pull and through yarn over and pull through 2, yarn over and pull through 2, and then I have 4 on the 4 triples plus the main loop, so I have 5 in total. I yarn over and pull through all of them, and this is my 2nd cluster stitch formed. I'm going to chain
6, 1 2 3 4 5 6, and go to the next space and work the same way. 2 clusters separated by 2 chain stitches. هشتغل بعد 6 سلاسل دول بنفس الطريقة، غرزتين عنقود في الفراغ التالي وبينهم سلسلتين. يبقى انا بشتغل سلسلتين بين الغرز في نفس الفراغ، وبين كل مجموعة ومجموعة او بين كل بقى وردة ووردة هحط 6 سلاسل كمسافة مناسبة للمسافة اللي هي ال5 سلاسل اللي انا حطيتها في الاول وانا بشتغل الفراغات. هنا دي كانت 5، هنا بشتغل 6. تمام كده انا اشتغلت اول غرزة عنقود وعملت سلسلتين، وهشتغل التانية. I've done my first cluster into the second space and then 2 chains. Then I'm working my second 4 treble cluster stitch into the same space. These are 3 and this is number 4. When I have 5 on the hook, I'm going to yarn over and pull through all of them. كده انا خلصت غرزتين الكلاستر التانيين، وبعدين هعمل 1 2 3 4 5 6. مهم ان انتوا تخلوا ايديكوا في الشغل لا مشدودة ولا سايبة، يعني ايه تكون متناسقة. زي ما اشتغلتوا السلاسل دي تشتغلوا السلاسل دي عشان الشغل ما يكونش مشدود. هنكمل كده في الفراغات كلها لحد ما نوصل للطرف التاني من الحزام، وهرجع لكم عشان نشوف هنشتغل على الناحية التانية ازاي. ويبقى كده هو فكرة الحزام بسيطة وهتبقى خلصت معانا. سهل جدا ومفهوش اي حاجة غير ان احنا بنستخدم غرزة الكلاستر دي، وهشرح لكم برضو في الاخر ازاي ممكن تتحكموا في الاحجام بتاعه الغرز. لو انتم مش حابين تعملوها تريبل ممكن تعملوها دبل، وبرضو الفراغات دي لو انتم حابينها اصغر ممكن بدل ما نشتغل عمود بلفة نشتغل نص عمود عشان نكونهم. بس في الحالة دي هنعمل 3 سلاسل بس وبعدين نرجع نشتغل النص عمود. فالموضوع بتاع المسافات ده يعتمد تماما عليكم، انتوا حابين الشكل يكون ازاي، فممكن تغيروا فيه زي ما انتوا عايزين. فخلوني اخلص لنهاية السطر كده بالطريقة دي وارجع لكم تاني عشان نكمل شغلنا. I'm going to finish until the end of this row and come back to you. طيب انا هنا خلصت الجهة الاولى كلها. هكمل بنفس الطريقة دي الجهة التانية، بان انا يعني دي اخر وردة اشتغلتها، اخر غرزتين عنقود، هعمل 4 سلاسل وادخل هنا في نهاية السلاسل بتاعت المسافة الاولى دي، وبعدين اشتغل 4 سلاسل وارجع والف في الشغل واشتغل بقى الناحية في نفس الفراغ نفس الغرزتين تاني. Right, here I reach to the end of this row. I'm going to chain 4 and slip stitch here right into the first chain of those beginning 5 chains, and turn my work and do another 4 chains. 1 1 2 3 4 and work here, let them be 5. Okay, and work on the other side
in the same pattern, in the same way that I did on the first side, working 2 cluster stitches separated by 2 chains. I'm working the other 2 petals of the flower from the other side. And 2 chains. This is my first cluster, and then the second cluster into the same space. First treble, second treble, third treble, yarn over twice, insert your hook, grab your yarn, you have 4, pull through 2, pull through 2, and then you have 5 on the hook, yarn over and pull through all of them. Then 1, 2, 3, 4, 5, 6 chains, and work again 2 clusters into the following space. هنا بعد ما عملت ال4 سلاسل اشتغلت غرزتين عنقود بينهم سلسلتين، وبعدين 6 سلاسل، وهدخل في الفراغ اللي بعده اشتغل بنفس الطريقة غرزتين برضو عنقود هنا في الجهة التانية. يبقى انا بشتغل في تاني وردة، بشتغل الباتلز الاتنين التانيين بتوعها. بشتغل ازاي الغرزة، بلف الخيط على الابرة مرتين وادخل اسحب الخيط واطلع، وبعدين الف الخيط واعدي من 2، الف الخيط واعدي من 2 واقف على الخطوة دي واكمل اعمل كمان العواميد بلفتين بتاعتي غير مكتملة لحد ما اعمل 4 كده. 3 ده الرابع، اشتغل بنفس الطريقة، الف اعدي من 2 واعدي من 2 كده. هيبقى عندي 5 حلقات على الابرة، بلف الخيط واعدي منهم كلهم، وبعدين اعمل سلسلتين مسافة بين كل باتل والتانية. هلف الخيط مرتين وادخل اعمل في نفس الفراغ. الباتل تعتبر الرابعة للوردة دي اهو كده. 1 عمود غير مكتمل بلفتين، وادي التاني، وبعدين ادي التالت، وادي الرابع، وبعدين كده ادي 5 حلقات اللي على الابرة. هلف الخيط واعدي منهم كلهم، بعدين اعمل بقى هنا 6 سلاسل. 1 2 3 4 5 6 كده. بقيت عندي الوردة اكتملت من الجهتين، وهيبان طبعا الشغل لما بنخلص لآخر الصف ده. والسلاسل ناخد بالنا ان احنا نحاول ما نبقاش مريحين ايدينا، نعمل نفس التنشن اللي احنا كنا عاملينه في السلاسل السابقة، سواء اللي بين هنا في بداية الشغل خالص، او اللي اشتغلناها على الجهة الاولى، ودي كده الجهة التانية هنكملها قلنا بنفس الطريقة لحد ما هنوصل للنهاية عند الحديدة اللي في الطرف التاني من الحزام. وهرجع لكم تاني لما نخلص كل المسافات بتاعتنا. هيبقى متكون عندنا الورود ورا بعض بالطريقة دي، كل وردة ليها 4 petals، وهوريكم الشغل في النهاية. I'm going to end this row on the other side in the same way that I showed you, and
I'm going to come back to show you the end result of our lace belt, and hopefully that was easy. Okay, just stay tuned and I'll be back after I finish. انا هنا خلصت الجهة التانية مع التعديل اللي انا كتبته على الشاشة، عشان انا بعتذر انا سرحت وعملت السلاسل باختلاف ترتيبهم. مفروض ان السلاسل الاطول بيكونوا بين الاتنين كلاسترز اللي في نفس المجموعة، والسلسلة الاقصر اللي هي 2 بين المجموعة والتانية. يبقى هنحط 6 سلاسل بين غرزتين العنقود اللي في نفس الفراغ، وبين المجموعة والمجموعة نشتغل سلسلتين. ده الايه الاختلاف، مش العكس. مش هنحط هنا 2 وبين المجموعة والمجموعة نحط 6، لا 6 بين نفس المجموعة وسلسلتين بين المجموعة والمجموعة اللي بعدها. Here I finished the belt, as you can see, working in the different way, the correction that I've mentioned on the screen earlier, that we need to work the 6 chains between the 2 clusters of the same group and the 2 chains between each group and the next. So it turns out that way. And like I told you, the beads are totally optional. You can add them or leave them. Leave it as it is. It looks pretty, and the colors depends on your choice again. طبعا الالوان تعتمد على اختياركم، وزي ما قلت لكم كمان ممكن تختلف حجم الباتلز دي او البتلات على حسب ما انتوا تستخدموا عمود بلفتين او عمود بلفة. ممكن تصغروا، ممكن تكبروا، ممكن تستخدموا خيوط صوف زي ما تحبوا. وبرضو الخرز اللي هتحطوه اذا تحبوا تضيفوه او لا، ده برضو شيء يرجع لكم. ان شاء الله يكون كان فيديو مفيد وسهل عليكم تنفذوه. And I want to tell you that you can use different yarns, and as well as changing the size of your petals. If you want to do them smaller, you can use the double crochet cluster stitches instead of the triple. And also even the center, you can control how big and how small it is by choosing to work a double crochet to form the spaces, or a half double crochet. If you're going to work a half double crochet, you're going to only chain 3 instead of 4 in the beginning chain that we worked as a first step of working this belt. Hopefully you can do your own project and post it on the group. See you on the upcoming videos. Stay safe. ان شاء الله اشوفكم فيديوهات جاية، واترككم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.